جيبوا لي نص صدر دجاج وراح نديرو سنيوه pasticcio، اللي هو طبق ايطالي، تقدروا ديروه ساندويشات ولا ديروه غراتان، بزاف بنين وساهل ماهل ومشخشخ. سجلي عندك الوصفة وراح نديروها كيف كيف. اول حاجة قطعت الصدر تاع الدجاج تاعي، زدت له مغرف تاع توابل الدجاج، مغرف تاع بابريكا مدخنه ومغرف تاع ملح، ورحت قليتهم مليح ومن بعد زدت لهم champignons. هنا اختياري، تحبوا même تزيدوا الزيتون. لازم تخليهم يتقلاو حتى يتحمروا هكا. ومن بعد رحت قليت كيلو تاع بطاطا، البطاطا تاعكم خلوها تتقلى حتى تولي تتقرمش. ونروحوا نوجدوا la sauce تاعنا. اول حاجة جبتها هي مغرف كبيرة تاع الزبده، زدت عليها ثلاث فصوص تاع ثوم، خليتهم يتقلاو حتى تحمر مليح هذاك الثوم. زدت لها مغرف كبيرة تاع الفرينة وخلطت مليح، ومن بعد زدت هنايا كاس ونص تاع الحليب ونرجعوها فوقنا حتى تثقل. لازم la sauce béchamel تاعكم تكون خفيفة parce que راح نعمروها بالفرماج. وانا استعملت هنايا وحده كويستو من عند Tartino Excellence اللي جاي بثلاث اجبان، اللي راح يرجع لي la sauce béchamel تاعي بزاف بنينه. وزدت لها ثاني ثلاثة Tartino Excellence slice اللي راح يذوب ثم داخل la sauce béchamel تاعنا. ضفت منه ثلاثة وما دخلتهم مليح بال fouet حتى دابو كامل هذاك الفرماج وولات القوام تاعها هكا. وما هنايا البطاطا تاعي نسمتها بالتوابل تاع البطاطا، درتها في السنيوه تاعي كطبقه اولى. بعدها ضفنا هذاك الدجاج اللي طيبناه مقبل، ومن بعد ضفت la sauce béchamel تاعنا البنينه، ضفت من الفوق fromage cheddar ودخلتها تكراتينا. وهذه la recette تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم.